إخواني المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله جميع أوقاتكم بالخير والمسرات. حساس الإطار أو تاير بريشر سنسور، هذا الحساس كثير من الناس ما يعرف إنه إذا خرب إيش ممكن إصلاحه. طريقة إصلاحه سهلة جدا جدا جدا. لو تلاحظ معي هنا، في عندك هنا إذا فكيت هذا الغطاء هو مثبت بغطاء، تفك الغطاء هذا، وهنا في عندك وصلة لحام صغيرة جدا، شوف في المنطقة دي. إذا فكيت اللحام هذه بالكاوية يطلع معاك الشريحة هذه، وتلاحظ في الشريحة هنا في عندك إيش؟ بطارية. البطارية هذه سعرها 10 ريال. غير البطارية ورجع الشريحة كما كانت، وبسوبر جلو بإذن الله حيشتغل معك كمان 5 سنين. الله يعطيكم العافية.